السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم خوتي الرياض في فيديو جديد وفائدة جديدة. اليوم إن شاء الله نزولا دائما عن طلب ديال أحد أصدقاء القناة اللي طلب مني أفضل طعم ممكن نصطاد به في البحر الهائج. إذا اليوم إن شاء الله قررت ندير لكم هذا الفيديو إن شاء الله. وبالطبع أول شيء قبل ما نبداو في هذا الطعم نعطيكم مباشرة الطعم، لأنه ما يمكنش نعطيكم طعم مباشر، ألا وهو ضروري خصنا نعرفوا بعدا اشنو هو المقصود بالبحر الهائج الإخوان، لأنه عدد كبير من الإخوان كيمشيو غالطين في هذا المصطلح ديال البحر الهائج. البحر الهائج كاين اللي ممكن نصطادوا فيه السمك، كاين اللي مستحيل وحذاري من الاقتراب منه نهائيا. يعني احنا هنا كنتحدثوا دائما على البحر اللي ممكن نصطادوا فيه، وعلى العموم البحر اللي ممكن نصطادوا فيه خصو ما يكونش كيتجاوز زوج ديال الامتار في العلو. على العموم تقريبا هذا هو، على حسب كاين المناطق مسطحة يعني قريبة لنا، الماء مباشر معنا نفس المستوى. هنا نحاولوا ما نفوتوش متر و70 متر و80 اقصى حد، لانها كتكون خطيرة جدا. وخصوصا هنا كنتكلموا على فصل الخريف وفصل الشتاء، لانه كتكون الرسلة، كتكون موجات مباغتة، كتكون صعبة جدا. هنا خصنا نحتاطوا هذا الشيء لتذكير الاخوان، ضروري خصنا نذكروا. عاد نعطيكم الطعم، ما نقدرش نعطي طعم مباشر. اذا وبالنسبه للصفه الاخوان كتختلف الحالة البحر، يعني كيكون واخا كيكون هائج كيكون شويه ما كتكونش ديك الرسله، يعني كيعطينا الوقت فاش نرجعوا اللور وهذا. اذا على العموم الاخوان تقريبا ممكن نعطيكم نحدد لكم الان الانواع ديال الطعوم حسب نوع السمك. والسمك الاول اللي غيكون كيكون متواجد بكثره تقريبا في البحر الهائج، يعني البحر الهائج كما ذكرناه الاخوان ما تمشيوش غالطين، هو اسماك الشرغو. الشرغو دائما كتواجد في هذا البحر اللي كيكون محرك، يعني ممتاز لها، يعني ممكن نصيدوا عليه بكل اريحيه. اذا والطعم رقم واحد الاخوان في هذا البحر بالنسبه لاسماك الشرغو كاينين جوج هادو على حسب. كاين طعم اللي ممكن نضربوا عليه الشرغو طول السنه، وكاين طعم اللي كيخدم لنا بشكل فعال في فصل الخريف وفصل الشتاء. يعني كاين اللي في فصل الخريف وفصل الشتاء معروف هو بطاطس البحر او افزداد او البسطيط او اسماء كثيره عنده. يعني هذا راه ممتاز في فصل الشتاء وفصل الخريف، يعني كيضرب عليه الشرغو بشراهه. اذا الطعم المناسب اللي غنهضر لكم عليه لسمك الشرغو الاخوان هو البيوضه. البيوضه هنا كنتحدثوا على ثلاثه الانواع ديال الطعوم، وهما البيوضه. كاين الصباع الروطال او الصباع الاخطبوط، هذا راه ممتاز جدا، يعني ممكن نصيدوا به في التسراب، تقنيه التسراب نقدر نديروا التقصاص، يعني نقصوا قطع صغيره جدا. راه ديجا كاين كل المعلومات، هذا الشيء راه كاين في القناه الاخوان. كنتمنى تدخلوا القناه وتشوفوا الفيديوهات وحده بوحده، راه كاع المعلومات متوفره. قلت لكم الاخوان ممكن تصيدوا بالاخطبوط، نقدروا نصيدوا به في التسراب او حتى في اللونسي. نلونسيو اسبوع كامل نقيوه، كيفاش نقيوه كل شيء كاين في القناه. اليوم غنعطيكم فقط الطعم مباشرة. يعني كاين الأسبوع بالرطاب، كاين السيبيا الإخوان راه ممتازة جدا، يعني حاولوا تكون جديدة، حاولوا ما أمكن السيبيا تاعكم تكون جديدة. حتى إلا دخلتوها المجمدة الإخوان حاولوا تنقيوها، حيدوا لها القشرة ديالها وخليوها بعيدة على الماء، ما تحطوهاش في الماء نهائيا، لا هي لا الكالامار لا الرطال كلهم ما يكونش فيهم الماء نهائيا، يعني تكون ناشفة. نكونجلوها تكون ناشفة الإخوان، حاولوا ما أمكن. هذا الشيء اللي كاين الاخوان، هذا هو الطعم ديال الشرغو المميز. بالنسبه للسمك الاخر الاخوان اللي كيكون في هذا البحر عفوا، هو سمك الدرعي او القاروص. هذا راه يفضل كثيرا البحر ملي كيكون محرك، هذا الموج كيفضلو بشكل كبير جدا. وبالطبع راه كيتواجد بكثره حتى هو في الشواطئ في فصل الخريف وفصل الشتاء، يعني كيتواجد بكثره الى غايه فصل الربيع، يعني هو اللي كيكون منتشر. والطعوم المفضله ليها الاخوان حتى هو نعطيكم جوج طعوم دائما. كاين طعم ديال السردين، يعني السردين معروف القاروص، خصوصا ملي كنلويو عليه شويه الفيل الاستيك او الخيط، يعني داك الفيل ماجيك كنشدو به زيت القزيبه تقريبا باش مع التشحاط ما تحيدش لينا. هادشي بالنسبه للمبتدئين بيان سور، اما المحترف راه يقدر يدير السرنيفه، يقدر، المهم ماشي مشكل. وبالنسبه للطعم الثاني الاخوان اللي ممتاز جدا الا وهو البيوضه الاخوان. البيوضه راه ممتازه وكتقتل لنا القاروص بشكل مميز جدا. كما كنقول دائما البيوضه هي الصباع الروطال الاخوان، السيبيا
والكالامار. هاد الثلاثة الطعوم راهم ممتازة جدا في الصيد ديال القاروص. فقط صيد القاروص الإخوان كيبغي المناطق تكون حجرية شوية ويكون فيها الطيارات، يعني ضروري كنلتزمو برصاص يكون فيه الأسلاك، يعني كيشد لينا مزيان في الشواطئ اللي فيها الطيارات. وبالنسبة لبيع الأحجار الإخوان، هنا راه كنعتمدوا على طرق كثيرة جدا، منها التسراب حتى هو راه ممتاز جدا بنفس الطريقة اللي قلت لكم تشروها الإخوان الأبيضاء، راه نفس الشيء تقريبا، كل شيء بحال بحال. السمك الثالث الإخوان اللي غنذكر لكم في هذا الفيديو هو سمك الكوربين أو القرب. هذا راه سمك معروف جدا، يعني خطير، والصيد ديالو ممتع جدا خصوصا الاوزان الكبيره. وهنا راه كنتكلموا بالطبع على المواسم ديالو، تقريبا راه كيكون على طول المواسم في الرادي، ولكن كينشط في بعض الاحيان في شهر 11 شهر 12 او شهر 5 شهر 6، هنا كيكون ناشط بدرجه كبيره جدا. والطعم المناسبه له دائما الاخوان كاين دائما طعم السردين، يعني سردينة تكون جديدة، يعني كيما باقي زاج، هذا راه ممتاز لصيد الكوربين عفوا. وطبعا دائما طعم البيوضة. البيوضة راه ممتاز جدا في البحر الهائج الإخوان، حيت الكوربين حتى هي راه كتبغي البحر يكون محرك، راه ما كتبغيش البحر ميت، يعني دائما البحر إلا كان محرك راه كتحرك حتى هي، كدور كتقلب على الطعوم وكتقتنص السرديل إضافة للبيوضة كيما ذكرنا. خصوصا السيبيا الإخوان والكالامار راه ممتازة جدا للقرب، حتى الصباط الرطالة الأبيضاء كاملها راه ممتازة، يعني نصيدوا عليها ونركزوا عليها ونعرفوا الطريقة. راه كل شيء كاين في الفيديو، في الفيديوهات الإخوان في القنوات، كاين ديال الكوربين، كاين الدرعي، كاين الشرغو، كل شيء كاين، يعني فقط دخلوا القناة وشوفوا الفيديوهات راه فيها كل شيء ملخص ومحدد. إذا فهنا الإخوان ملي عطيتكم هاد ثلاثة الأنواع مثلا ديال الأسماك اللي كتكون محركه في البحر الهائج، هنا غنلقاو واحد الخلاصه الاخوان اللي كاينه للطعم المناسب. هنا كنتحدث لكم الاخوان كاينين عموما جوج، كاين البيوضه والسردين. السردين ما كنتحدثوش عليه لانه هذا معروف عند كل الرياض انه طعم على طول السنه، ولكن افضل طعم خلال الهيجان الاخوان هو البيوضه بكل امتياز. البيوضه ممتازه جدا، يعني كتخليك تصطاد باريحيه وتعول انها تجيب لك الحوت. كاين كما قلنا نذكر عاوتاني السيبيا، الكالامار، اسبوع الاخطبوط، هادو ممتازين جدا للصيد في وقت هيجان البحر. وهذا الشيء بالطبع الاخوان راه ما كيمنعش اننا نستعملوا طعوم اخرى بما فيها الديدان مثلا، يعني راه حتى هي كتصيد، يعني كل شيء بوزروك وكل الصدفيات، فقط نعاونوا بالخيط، يعني نشدوا شويه الطعوم ديالنا، لانه كعرفتوا الطيارات والبحر الهائج راه دغيا كتساس الطعمه. وهنا ما ذكرتش البيلوطه بالطبع لانها راه ممنوعه في البحر الهائج الاخوان، دائما تذكروا البيلوطه حتى كيطيح البحر عاد كنديروها السلامه ديالنا هي الاولى الاخوان. هادشي اللي كان الاخوان، كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديالنا وعرفتوا ان السمك اما البيوضه راه ممتازه وممتازه جدا للصيد في الاوقات اللي كيكون البحر هائج. شكرا جزيلا لكم اخوان المشاهدين على المتابعة، والى فيديو لاحق ان شاء الله. شكرا جزيلا.